سلام حبوبات، كي راكم؟ ان شاء الله راكم بخير. اليوم راني مريضه، صبحت مريضه. اليوم راجلي مسكين مشى خرج الصباح، جاب لي واحد الحوايج. نبداو بسم الله، نوريكم. جاب لي هذا الشيبس تاع الطماطيش والبصله، نموت عليهم. جاب لي هذا اوريو، هاو حله طبوس تاعي. جاب لي فرماج، جاب لي هذه تاع الشوفان بالبندق والعسل. جاب لي كوكيز هاهو. جاب لي هذا noix de cajou، اللوز وكاوكاو وزبيب مخلط. جاب لي هادو تاني تاع noix de coco، نموت عليهم. وجاب لي هاد الكاطو هايل هايل بزاف هذا، surtout مع الحليب، قهوة بالحليب. وجاب لي هاد ال flan. وجاب لي هادي هايلة. نقول له ميرسي حبيبي، ربي يحفظك، الله يخليك لينا ان شاء الله. كيما فرحتني الله يفرحك، الله يعطيك على حساب قلبك ان شاء الله. هيا حبوباتي، تبقاو على خير، المرة الجاية ان شاء الله.